السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في هذا الفيديو هذا اللي غيكون السبب على انه يغير الحياة ديالك وتزيد من مستوى المبيعات ديالك، سواء كنتي ك entrepreneur شاب يلاه بادي، سواء كنتي ك freelancer كتبيع شي service، سواء كنتي ك commercial بغيتي تزيد من نسبة المبيعات ديالك وتدخل commission. فاحنا كيف ما كنعرفوا بان عالم ال business هو واحد العالم اللي ما يمكنش تدخل ليه بالسنطيحه، وخصوصا اذا كنت انت كشخص يعني داخل في ال sales. فاي واحد كيف ما كان خاصو يتعلم البيع. كنتي طبيب بغيتي تقدم شي سير طبيب، انت كطبيب خاصك تعلم تبيع. كنتي مهندس خاصك تعلم تبيع. ففي هذا الفيديو هذا درتو خصيصا انني بغيت ندوي على ال mindset وعلى العقلية اللي خاصها تكون عند ال freelancer ولا ال entrepreneur ولا ال commercial، لانه البيع ولا ال closing، الاغلاق، ماشي مجرد تكنيك وماشي مجرد مهارات خاصك تعلم ليهم، بل هو اسلوب حياة خاص يكون عندك. فكاينين بزاف ديال المراحل اللي خاص يتبعها ال commercial ولا ال freelancer ولا ال entrepreneur باش تكون عنده ديك العقلية المناسبة باش انه يقدر يبيع اكثر ويقدر يدخل فلوس ويحقق ال financial freedom. فاول حاجة بغيت ندوي عليها وهي الايمان بالذات. فإلا ما كنتيش انت مآمن براسك باللي انت غتبيع، الا ما كانش عندك داك المستوى ديال الثقة في النفس انك انت تثق في راسك باللي راه تقدر انك تبيع، فراه عمرك ما غادي تبيع. راه لا يمكن انك تدخل على شي deal ولا انك تعامل مع ال client وانت عندك شك في راسك، ولا كتشوف راسك باللي باقي ما ضابطش ال métier ديالك مزيان، ولا كتشوف راسك باللي باقي ما تعلمتيش les techniques de vendre مزيان. فضروري ما خاصك تدخل بواحد المستوى عالي من الثقة بالنفس ومستوى عالي من الايمان بالذات. الثقة في النفس من كتجي؟ كتجي اولا فاش كتفورمي راسك. راه لا يمكن انك انت تكون ك commercial ولا entrepreneur ولا freelancer ما كتانفيستيش في راسك ب les formations. ضروري ما خاصك تانفيستي في راسك ب les formations، ضروري خاصك تعلم. راه البيع راه ماشي السنطيحه، راه داكشي اللي علموك على البيع ديال انه راه غادخل بنادم هادي ماشي. فاش كنبداو ندويو على ال high ticket client وفاش كندويو على انك تبغي تبيع ال high ticket product، لانني ما كندويش دابا انا على دوك اللي كيبيعوا les produits ديال 50 درهم، 40 درهم، 30 درهم، ما كندويش على هذا، ولا ما كندويش على مول الحانوت اللي كيعبر لك نص كيلو ديال السميده الرقيقة وكيعطيك 300 ريال، داك ماشي بيع هذاك. كندويش على هذا النوع، انا كندوي على النوع اللي كيبيع ال high ticket product ولا high ticket service باموال طائله. اما دوك اللي كيبيعوا ب 50 درهم، 100 درهم، هذوك ما كندويش عليهم، ال vendeur ولا vendeuse ما كندويش عليهم نهائيا. فباش تبيع ال high ticket product، اول حاجة خاصك تكون عندك هي الايمان بالذات والثقة بالذات. ومن غيجي هذا الايمان؟ You have to believe in yourself. من غتبليفي راسك، من غادي تامن براسك، ومن غادي تجيك داك المستوى الثقة في النفس هو فاش غتانفيستي في راسك. دخل les formations، عطا الله les formations، دخل Udemy، دخل Coursera، دخل كذا. وانا شخصيا موجد لكم واحد ال programme تدريبي اللي مكون من اربعة الحصص اللي غادي يخليك تشد les bases وغادي تزيد من مستوى المبيعات ديالك وغتقدر انك تكلوزي ال deals اللي غادي ندوي عليه من بعد. فخصك انفيستي في راسك، تفورمي راسك. الا كنتي انت ك commercial كتبيع داك ال product، فهذاك ال product اللي كتبيع خصك تكون عارف عليه كلشي، تكون ضابط ال métier مزيان ديال داك ال product، عارف اي حاجة طاح لك في بالك عارفها. انا فاش كنت commercial في العقار قبل ما يعني كانت عندي اول تجربه ليا، كان عندي واحد ال projet في جديدة عبارة على des appartements ديال 25 مليون في السكن الاقتصادي. فاش عيط لي واحد الصديق ديالي، معرفة قديمه، قال لي واش خدم معايا ك commercial. ديك الساعة يعني كنت جالس ما خدامش، قلت ليه مرحبا نخدم معاك. انا فاش بديت خدام ك commercial في ديك الوقيته في العقار، بديت كنفورمي راسي، بديت كان انفيستي في راسي ب les formations، حيت ما يمكنش انك تجي تحط في ال bureau de vente وتقول غادي نبيع. لا، ما غاتبيعش، عمرك غادي تبيع. بديت كنفورمي في راسي، بديت كناخذ في les formations وكنت فورما. فاول حاجة اللي عرفت في هاد ال formation هو انه داك ال projet اللي غادي نبيع انا خصني نكون عارف عليه كلشي. وجدت واحد liste كبيرة ديال الاسئله، كبيرة كبيره، النظام، système ديال الكريدي، كيفاش انني خصني واش ال projet قريب للبحر ولا بعيد على البحر. وجدت liste كبيرة ديال les objections اللي غادي يقولها لي ال client وكيفاش انني انا غادي نجاوب عليها. يعني قبل ما نبدا انني نبيع، حاولت ما امكن انني نضبط ال projet مزيان ونعرف عليه اي حاجه. وقبل ما نبدا ندخل لل bureau de vente وقبل ما بديت البيع، ضربت دويره في ال projet، سولت هذوك les commerciaux اللي كانوا déjà خدامين، طرحت عليهم بزاف ديال الاسئله، خديت منهم معلومات، شفت les appartements اللي مشمشين اللي نقدر نبدا بهم هما الاولين، نبيعهم، نكلوزيهم. يعني درت دويره كبيرة على ال projet وبديت كنتفورما، بديت كنتعلم، ودخلت عاوتاني بديت كنتعلم داكشي ديال الكريديات. وليت بحال شي commercial في بنكه، وليت عارف اي حاجة على الكريديات، وليت عارف، وليت expert في داكشي ديال الكريديات. يحطوني في بنكه نولي نكلوزي لهم ال deals ونخلي بنادم انه ياخذ كريدي. المهم، يعني قبل ما نبدا انني نبيع، مشيت ضبطت ال métier ديالي مزيان، ضبطت les groupes d'habitation، بكل immeuble شحال فيه من appartement، شحال كاين من ال meuble في ال projet كامل، شحال كاين من appartement في ال projet كامل، في البارتمات الخاويين من البارتمات العامرين. يعني حاولت انني نعرف اي حاجة على ال produit باش من يجي عندي ال client ما يحسش بديك الشك وما يحسش بديك التلفه، يحس بيا باللي انا ضابط ال métier ديالي مزيان وضابط ال projet ديالي مزيان. النهار الاول اللي بدينا فيه البيع، بسبب ال marketing agressif اللي كنا كنديرو، قدرت انني نبيع في النهار الاول ثلاثة ديال les appartements، ثلاثة البارتمات اللي كلوزيتهم في النهار الاول. بسبب شنو؟ بسبب انني كنت ضابط ال métier مزيان وكنت واخد ال formation. يعني فاش كتكون تضابط ال métier ديالك وعارف اي حاجة على ال product ديالك وعارف حتى على les concurrents، راه كتمشي حتى عند les concurrents اللي كانوا كيبيعوا حتى هما السكن الاقتصادي، ودرت عندهم la visite وشفت يعني les avantages ديالهم و les inconvénients ديالهم باش كنستخدمهم ك des arguments كيفاش انني نقدر نجوستيفي علاش بنادم خاصو يشري في ال projet اللي كنبيع فيه وما خصوش يمشي شي projet اخر يشري فيه. مع العلم كانوا des avantages في ذاك ال projet اكثر من ال projet اللي كنبيع فيه، ولكن مع ذلك كنت كنبيع. فخصك تعرف اي حاجة على ال product ديالك ولا ال service ديالك، تكون ضابطو مزيان وتكون عارف اي حاجة على les concurrents ديالك اللي كاينين في ال marché. علاش؟ من بنادم يبدا يجبد لك مثلا شي concurrent، تكون انت عارف عليه كلشي وتعرف من تدخلوا ومن تقنعوا. هذه امور مهمة بزاف، يعني باش تزيد من ذاك المستوى ديال الايمان بدا ان تكون انت، يعني ال client يشوفك باللي انت مامن براسك وعندك الثقة في النفس، كيجي من انك كتكون ضابط ال métier ديالك وعارف اي حاجة على les concurrents ديالك ومفورمي مزيان. يعني خصك تانفيستي في راسك انت ك commercial، خصك ضروري تانفيستي في راسك. من بين الحوايج اخرين اللي خاصك تانفيستي فيهم واللي بزاف ديال les commerciaux انا كنلاحظها بالعين ديالي المجردة ما كيديوش فيها. يعني انا داير ال marché مزيان، انا داير ال marché مزيان، وكان اي agence، اي حاجة اللي فيها les commerciaux كيبيعوا، ضروري ما كنلاحظ وكناناليزي. وهاد الحوايج وبزاف ديال الحوايج كناناليزيهم، كنلقاوهم باللي ناقصين بزاف. حنا ال marché ديالنا حنا في المغرب بالنسبة للكفاءات، les compétences اللي عند les commerciaux ناقصين بزاف، ناقصين بزاف. يعني ثاني حاجة اللي خصك تانفيستي فيها هي اللباس اللي ما كيدويش عليها بزاف ديال الناس. اللباس راه ال matériel ديالك انت ك commercial، هو اللباس ديالك، هي الهيئة ديالك، هو الهندام ديالك. ضروري ما خاصك تكون لابس مزيان، ضروري ما خاصك تكون لابس ال classe، ضارب قويميجه، فيستا ديالك، مكانه ديالك، تكون لابس مزيان، رويحه، نقي، اسنانك مقادين وفيك ريحه زوينه، ماشط الشعر ديالك وتكون نقي. ضروري من اللباس لانها هي الهيئة ديالك، هي كيفاش كيشوفك الناس. راه الا كنتي لابس مبهدل، الناس ما غيحترموكش وما غاديش يدوزوا معاك البيعه. فالهيئه ديالك ولا المظهر ديالك مهم لانه كيعكس مستوى الثقة في النفس ديالك وكيفاش كيشوفوك الناس، حيت une fois غتكون انت واثق من نفسك، حتى الناس غادي يشوفوك انسان واثق من راسك. ثاني حاجه، يعني دوينا على الاول، اول حاجة دوينا عليها هي الايمان بالذات والثقة بالنفس خص تكون عند ال commercial. ثاني حاجة اللي بغيت ندوي على اللي خاص يكون مهمة عند ال commercial هي خاصك تبعد من l'environnement social toxique اللي كتعيش فيه. خاصك تبعد على اي واحد négatif. راه انت ك commercial ولا ك freelancer ولا ك entrepreneur بغيتي تكلوزي ال deals، راه ماشي مجرد تكنيك كتعلم اليوم باش انك تكلوزي، راه lifestyle، lifestyle ديالك كامل، اسلوب حياه. خصك تبدل الاسلوب ديال الحياة ديالك كامل كامل، خصو يتبدل. فضروري ما خاصك تبعد على ال négativité، سواء كانوا اصدقاء، سواء كانوا زملاء في العمل، حتى هما خصك تبعد عليهم. خصك تحيد العاطفه. فاش كندخلوا في المجال ديال ال business ما خصكش تبقى العاطفه. بعد على اي واحد négatif، بعد على اي واحد ما كيامنش بك، بعد على اي واحد كيطلع لك، بعد على اي واحد كيحسدك ولا كيحقد عليك. غتخلي غير l'entourage ال positif. شي الانستغرام ما تبقاش تسكرولي فيه ولا تيك توك ولا كذا. علاش؟ فاش كتبدا تسكرولي كيبداو يخرجوا لك اخبار سلبيه، وهادشي كيأثر على مستوى ديال l'énergie ديالك. يعني انت خاص تكون عندك واحد ال positive energy، خاص تكون الطاقة ديالك عالية وتكون ايجابي وديما مسبق الابتسامة وديما السلام عليكم، مرحبا بك، تفضل سيدي، كذا. خاص يكون عندك واحد الطاقه، واحد الحيويه. انت ك businessman ولا ك freelancer ولا ك entrepreneur، فاش تبغي تكلوزي خاص هذاك ال client يحس بيك باللي انت تفعم بالطاقة الايجابيه. ما خصكش تخلي شي حاجة اللي تخسر لك ال mood ديالك، بحال الانستغرام، بحال ال social media، بحال الاخبار، بحال الصحافه، بحال داكشي، خصك تحيدو. بحال l'entourage ديالك، المحيط السلبي ديالك، خصك تبعد على كلشي. دائما خاصك تبقى انت كانسان ايجابي، كتقلب غير على الايجابيه. اي حاجة سلبية غتيفيتيها في الحياة ديالك. ف انت فاش كتبقى محافظ على هاد l'énergie positive، فخصك تعرف باللي راه غادي تساهم بشكل كبير انك تكلوزي ال deals. علاش؟ فاش كتكون انت positif الناس راه كيحسوا بك باللي انت راك positif، وفاش كيحسوا بهذيك الطاقة الايجابية ديالك كيرتاحوا لك، وفاش كيرتاحوا لك غادي يسنيو معاك. ف دوينا على اول حاجة الايمان بالذات والثقة بالنفس، ثاني حاجة تبعد على المحيط السلبي، وثالث حاجة خص تكون عندك اي commercial اللي دوينا عليها هي الهندام، يعني ال matériel ديالك والهندام ديالك. وما تنساش دائما معاك ستيلو في اي لحظة تقدر، stylo، contrat. انا كندوي انا على ال high ticket product، دائما معاك les contrats ومعاك ستيلو. القاعدة ديال البيع شنو كتقول لك؟ people believe what they see، not what they hear. واخا تعيا ما تدوي معاه بفمك ما غيتيقكش، خصو يشوف بعينيه. خصك دائما تكون موجد third party، دائما les documents، الاوراق، الاحصائيات، الارقام، les présentations، الفيديوهات، هادشي كامل كيدخل في ال third party. فاش كتدخل شي بوتيكا كتسول ال commercial شحال دايرة هادي، كيقول لك الثمن ديالها 500 درهم. كتشد داك البياسه كتعاود تشيكي الثمن ديالها في ال ticket، كتشوف واش نفس الثمن اللي قال لك السيد. يعني كتيق ال ticket اكثر ما كتيق ال commercial شنو كيقول لك بفمك. يعني خاصك ضروري هاد ال matériel هذا، خاصك ضروري فيديو. والستيلو اللي كتستخدم ما خصوش يكون اي ستيلو، ما خصكش تستخدم stylo bic، خصك تستخدم ستيلوات يكونوا في الهيئة ديالهم فخمه. اي حاجه، شوف les détails. انت ك freelancer ولا ك entrepreneur يلا بادي ولا ك commercial، خاصك ضروري تهتم ب les détails. ماشي اي ستيلو، ماشي اي لبسه، ماشي اي contrat، ماشي ال présentation ديالك خصك تخدم عليها مزيان. ما خصكش تمشي تزرب عليها ب Canva، شي موديل اللي عيان محفحف واش بغيت تبريزونطي به، لا، غيحتقروك. دائما استخدم احسن présentation، لبس احسن لباس، احسن ستيلو، احسن design ديال ال contrat، احسن حاجة في احسن كلشي. راه المظهر ديالك والهيئة ديالك وداكشي اللي كتبريزونطيه راه هو ال profil ديالك، هو ال portfolio ديالك انت ك commercial ولا ك freelancer ولا ك businessman. ثاني حاجة اللي ما كينتبهش ليها بزاف ديال الناس واللي ما كيديوش فيها، وهي ضروري ما خاصك تريني، ضروري من l'entraînement. خاص يكون عندك واحد روتين، واحد lifestyle. كتفيق مع الصباح كتسمع شي audio غادي يعطيك ال positive energy، سواء مزيكا، سواء audio شي كتاب وشي حاجة كتستافد منها، وفي نفس الوقت خاصك تريني. هذا lifestyle خص يكون عندك، هذا lifestyle. علاش؟ فاش كتريني اول حاجة ما كتبانش مضعوق، كتبان يعني واقف، وثاني حاجة كتزيد من مستوى الثقة في النفس ديالك انت ك commercial. ضروري خاصك من l'entraînement. حاجة اخرى اللي بغيت ندوي عليها وهي انه خاصك تربح المعركة mentalement قبل ما تربحها techniquement. يعني بزاف ديال الناس كيركز غير على les techniques ديال البيع، كيفاش انه يبيع، كيفاش انه يبريزونطي، كيفاش انه يكلوزي، وكينسى ال mindset، ال mentalement، كيفاش الحديث الداخلي مع الذات، كيفاش كيدوي مع راسو. الدكتور وين داير في الكتاب ديالو الحكمة في حياتنا اليومية كيقول لك: ما يتحدث عنه الناس ويتكلمون عنه يتزايد ويصبح افعال. يعني الحديث الداخلي ديالك، ال self talk اللي كدير مع راسك. كل نهار الا كنتي كدوي مع راسك بواحد الطريقة خايبه، غادي تبان عليك وانت باغي تكلوزي شي deal ولا باغي تبيع شي product. يعني اول حاجة خصك تبدا بها هي تبدل طريقه التحدث ديالك مع الذات، self talk. خصك ضروري تدوي مع راسك بطريقة ايجابية وتامن براسك قبل ما تمشي تجلس à table مع داك ال client ولا تبغي تكلوزي شي deal. دوي مع راسك، قول انا واعر، انا ناضي، انا غادي نكلوزي هاد ال deal. خص يكون عندك مستوى عالي من الايمان بالذات وتكون عندك مستوى عالي من الثقة في النفس، ودائما دوي مع راسك بطريقة ايجابية وسبق الضحكة دائما. خصك تبقى تشوف الصورة ديالك انت ك freelancer ولا ك entrepreneur شاب ولا ك commercial، الصورة ديالك دائما خصها تبقى الابتسام. درب راسك على انك تبتسم دائما، درب راسك على انك تبتسم. فاش كتسبق الابتسامه، راه في الاسلام كاين تبسمك في وجه اخيك صدقه. فاش كتسبق الابتسامه، الناس كيرتاحوا لك، الناس كيرتاحوا لك. دائما سبق الابتسامه. ما عمرك تبغي تدوي مع شي client وتبغي تكلوزي شي وانت مغوبش. دائما سبق الابتسامة في كلشي. انت كداخل في ال closing، كتكلوزي في ال client، دائما نسبق الابتسامه. انا كنقول لك من هنايا الى طبقتي هاد les étapes كاملين، لانه راه البيع راه ماشي مجرد تقنيات ولا ماشي، خصك تفهم السيكولوجي ديالك. خصك تكون عندك بعدا صحة نفسية مزيانه، والصحة النفسية كتجي من جوج حوايج: كتجي من الاجنسي، يعني القدرة على انك تكون انت كشخص كتاثر في الحياه، عندك تاثير في الحياة ديالك واخا تكون الظروف ديالك خايبه، وتقدر تفهم راسك وتفهم الحوايج اللي واعيبه واللي ما واعيش بها. وكتجي من ال gratitude، الامتنان. دائما كتكون ممتن لراسك، ممتن للحياة ديالك، ممتن النعم اللي عطاك الله عز وجل. يعني فاش سيكولوجيا كتكون انت مزيان وكتكون positif وكتكون بعد مع ال négativité وكتكون دوي مع راسك بطريقة مزيانه وكتكون لابس مزيان وعندك ال matériel ديالك انت ك commercial، هذا هنا نقدر نقول لك باللي بديت كنشوف فيك انت ك profil ديال commercial ولا ك freelancer ولا ك businessman غيقدر انه يكلوزي ال deals. فاش كدير هذا الشيء الاول، هادو هما les étapes الاولين اللي ما كيدوش عليهم. يعني فاش كتدخل نتايا بغيت تعلم شي formation ديال البيع ولا كذا، كيبقى كيدخلوا معاك direct في les techniques. لا، ال mindset هي الاولى. سيكولوجيا انت خصك تكون سوي نفسيا، عندك صحة نفسية مزيانه وتكون سيكولوجيا مزيان وتكون positif، عاد غندخل معاك في الاخر في les techniques de vente وندخل معاك كيفاش غتكلوزي و les étapes ديال البيع وكيفاش تبريزونطي وداك الشيء كامل. يعني الا تبعتي هاد المراحل كاملين وطبقتيهم وكنتي انت كشخص نفسيا مزيان، عندك صحة نفسية مزيانه، positif، كيشوفك داك ال client، كيشوفك داك الطاقة الايجابيه، داك ال positivité، تما غادي نقول لك دوزتي اول étape باش تكون ك freelancer ولا ك businessman ولا ك commercial ناجح. هذه اول étape. الا زقلتي هاد ال étape زقلتي كلشي، لانه باش تكون ك closer واعر راه كاينين مراحل. عبارة شي البيع وال closing عبارة عن وصفه، بحال شي وصفه، بحال المقادير ديال الكيكه. الا زقلتي شي étape من les étapes، الكيكه ما غطلعش لك مزيانه. بحال هكاك البيع وال closing، الا زقلتي هاد ال étape الاولى ديال ال mindset وال positive energy وتبعد من l'entourage الخايب وتلبس مزيان وتسبق الابتسامة والطاقة الايجابيه، الا سكيبيتي هاد ال étape الاولى، واخا نقول لك واخا تاخذ احسن formation بزباله ديال الفلوس، عمرك ما غتقدر انك تكلوزي ال deals. تقدر تصدق لك تكلوزي شي deal ولا جوج ولا ثلاثه، ولكن ما غتوصلش واحد niveau هربان. الا وصلتي معايا لهنايا، بغيت نهنئك ونقول لك باللي موجد لك واحد المفاجاة اللي عبارة عن programme تدريبي اللي انا شخصيا استفدت منه وقدرت انني نكلوزي به من بارتما حتى لجوج بارتمات في العقار high ticket product. وبسبب هذه ال formation هذه قدرت انني نزيد من مستوى المبيعات ديالي، لاني انا كنت خدام ك commercial في العقار. فإلا بغيتي تستافد من هذا ال programme التدريبي، راه كاينه غير 15 بلاصة فقط، 15 بلاصه. الناس الاولين اللي غادي تقيدوا هما اللي غادي يستافدوا، وغادي يكون الثمن قليل بزاف مقارنة مع la valeur اللي غادي تاخذ في هذا ال programme التدريبي. هذا ال programme هذا مكون من ربعه ديال الحصص، وهاد ربعه ديال الحصص غادي نكون معاك فيها انا live كنتريني بيك، وغادي يكون فيها suivi. فإلا كنتي مهتم غتكتب coachزوبير.com ومرحبا بالجميع.